شباب، تطبيق بابلون TV ولع الدنيا. تابع الدوريات الخمسة الكبرى ودوري ابطال اوروبا، وجايتك لعبة الريال والسيتي باكر، ولعبة برشلونة ونيوكاسل عقب باكر. كل هذا باشتراك شهري سعره 8000 دينار. تحول لي المبلغ على الماستر مالتي اللي هذا الرقم مالته، ادز لك الكود. فقط ب 8000 دينار تتابع جميع المباريات. تخيل، فقط يشتغل على الايفون وعلى السامسونج، يعني اندرويد، كل شيء يشتغل هذا البرنامج. 377 قناة فيه، مو بس لعبات، للعلم افلام وافلام كرتون، شو تريد بيه. تطبيق بابلون TV فقط نزله وراسلني، ادز لك الكود بسهولة، يشتغل وبدقة عالية. ها، وللعلم وين ما كنت تتابع المباريات، ما خلي مباراة تفوتك، ماكو مباراة تفوتك. كل مكان، اذا كنت بالدوام، اذا كنت بالمحل، اذا كنت بالشارع وعندك نت على الخط، ايضا يشتغل. متابعة ممتعة للجميع.